شيخ منصور، قدوتك في الحياة مين؟ محمد رسول الله. يعني تقتدي به، تقتفي أثره، تتبع سنته. كيف ما اقتدي به وأمشي على سيرة محمد صلى الله عليه وسلم؟ والله عز وجل يقول: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن